السلام عليكم. الفيديو ده هيكون تكملة لكلامنا اللي بدأناه عن برنامج ال ATS، وده بعد ما عملنا كرييتنج للبروجكت على البرنامج بناء على التوبولوجي الخاصة بيه. فايه هي التحضيرات الخاصة لكل بروجكت عشان نبدأ في البرمجة عليه؟ يلا بينا نشوف. باي ديفولت البروجكت بتاعك اللي انت كريته بيفتح لك على صفحة البيلدينج او البانل الخاصة بالبيلدينج، وده بيكون تصور لشكل البيلدينج بتاعك اللي انت شغال عليه والديفايسز بتاعته هتبقى موجودة فيه. فانت مثلا بتقف على البروجكت اللي انت عامل عليه، بتزود البارتس بتاعت البيلدينج، وليكن البيلدينج ده يكون هوم. الهوم ده هنضيف له فلور، وليكن الجراوند. بعد كده الجراوند ده هنضيف له روم، وليكن الكتريكال روم. وفي الروم دي نفسها هنزود كابينت نحط فيها الديفايسز بتاعتنا، وليكن KNX كابينت. دلوقتي جينا للخطوه ان احنا نزود الديفايسز بتاعتنا او نحط الديفايسز بتاعتنا اللي هنشتغل عليها في البروجكت. فانا في ATS عندي هنا اوبشنز، انا ممكن ازود مثلا الديفايسز عن طريق ان انا اعمل كليك يمين واعمل اد للديفايسز من هنا، او اقف على الكابينت هنا واعمل اد ديفايسز، او اعمل شورت كات على حسب ما انا عايز ايه اللي بيريحك واعمل عن طريقه. فانا مثلا هزود الديفايسز بتاعتي ان انا اعمل اد ديفايسز من هنا. هيفتح لي اوريدي الكاتالوجز كلها اللي انا نزلتها عندي في الداتابيز الخاصه ببرنامج ال ATS، واضيف الاجهزه بتاعتي اللي انا عايز اشتغل عليها. انا مثلا هضيف الاجهزه بتاعت شنايدر، ممكن عايز اشتغل عليها ال MTN 64 75 93. ده السويتش اكتيفيتور الخاص بشنايدر. انا اوريدي عايز اضيف دوت اشتغل عليه على ارض الواقع، فانا ممكن اسحبه من هنا كده واحطه، او ممكن اقف عليه واعمل له اد للمكان اللي انا عايز احطه فيه. فانا هنا محدد اوريدي الكينكس كابينت واعمل له اد. بعد ما نزلت الكينكس سويتش اكتيفيتور، عايز دلوقتي اضيف باش باتون خاص برضو بشركه شنايدر. انا مثلا هضيف برضو عن طريق الكود بتاعه، كان على ما اعتقد MTN 6175. هو دوت هقدر برضو اعمل له اد من هنا بناء على ان انا محدد هنا الكينكس كامنت اللي انا كريتها للبروجكت دوت، او اقدر اسحبها من هنا وارفعها هنا. اوريدي برضو هعملها امبورتنج. هنا بكتب لي المواصفات بتاعته وكل حاجه خاصه بيه. عايز اضيف دلوقتي برضو الديمنج اكتويتور، تقريبا MTN 64 93 90 تقريبا. هو دوت هعمله اد. هضيف بالمره البلاند اكتويتور بتاعي اللي انا هشتغل عليه برضو، على ما اتذكر MTN 64 98 04 بالظبط. هو دوت هعمله برضو اد. دلوقتي انا خلاص صفحه الكاتالوجز دي او البانل الخاصه بالكاتالوج دي مش عايزها دلوقتي. دلوقتي اوريدي الاجهزه دي اتضافت عندي على الكابينت الخاصه بالبروجكت بتاعي هنا. الحاجه التانية، كل ديفايس عندي هنا بيبقى ليه بارامترز، دي اللي بشتغل عليها وبحدد هو الشانل دي هتعمل ايه بالظبط وهتشتغل كايه بالظبط. كل الكلام ده هنتكلم عليه في كل الفيديوهات الجايه. البارامترز الخاصه بالباش بوتون، اليونيفرسال ديمنج، البلايند اكتويتور، السويتش اكتويتور، كل الحاجات دي. والحاجات دي هنربطها ازاي وهنبرمجها ازاي؟ هنربطها طبعا عن طريق الحاجه المهمه عندي جدا في السيستم او مهمه عندي جدا في البروجرامنج، الا وهي الجروب ادرس. الورك بليسز هنا بختار البانلز اللي انا عايز اشتغل عليها وليكن الجروب ادريسز. فدلوقتي قلنا في الفيديو اللي فات ان الجروب ادرس دي بتاعتي دي هي اللي بتعبر لي، او هي الحاجه اللي بتربط لي بين الانبوت والاوتبوت، او تربط لي بين الجروب اوبجكتس الخاصه بالانبوت والاوتبوت. فانا هعمل دلوقتي مثلا جروب ادرس. المين جروب ادرس ده وليكن هيعبر عن الفلور نمبر، نسميه مثلا الجراوند فلور. وليكن الجراوند فلور ده انا عايز اكنترول عليه حاجه لايتنج، هعمل لايتنج كنترول. بالنسبه لللايتنج كنترول انا مثلا عايز اعمل سويتش اون اوف لحاجه معينه او للود معين او للامب معينه، فهزود هنا اخر سب جروب وليكن سويتش اون اوف. انا دلوقتي هنا بربط بين الجروب اوبجكتس الخاصه بالانبوت والاوتبوت، اللي بيهم اقدر اعمل او انفذ حاجه معينه في السيستم عندي. والجروب اوبجكتس دي هي الخاصه بالديفايسز نفسها، يعني الجروب اوبجكتس دي هي الخاصه بالديفايسز دي، ودي بحددها عن طريق البارامترز نفسها الخاصه بكل ديفايس عندي.
وده هنتعلمه ان شاء الله كله في الفيديوهات الجايه، وازاي نحدد البارامترز الخاصه بكل الديفايسز دي، وازاي نربط الحاجات دي كلها مع بعضها، وازاي ناخد الجروب اوبجكتس دي ونربطها على الجروب ادريسز الخاصه هنا، وازاي نعمل لها داونلود على الكي ان اكس ديفايس. كل الكلام ده ان شاء الله من اول الفيديوهات الجايه. بكده يبقى احنا عملنا اوفر فيو كويس عن البرنامج وازاي هنشتغل الفتره الجايه ان شاء الله. دلوقتي احب اشكركم على وقتكم، وان شاء الله اشوفكم على خير في الفيديوهات الجايه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.